سلام الاخوان، سلام الاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لليزار راه فيه ثلاثة البياسات، ليزار ما فيهش لاستيك، ليزار راه كبير تبارك الله، العبار ديالو 2.10، 2.10 متر على 2.30 متر. بالنسبة للعبار تاع المخاد 70 على 50، فيه جوج مخاد. بالنسبة للثمن ديالو ديال 90 درهم وبالتوصيل ديال 130 درهم. فيما كنتي في المغرب كتشد سلعتك عاد خلص. اللي كاين في مراكش راه 20 درهم بالتوصيل، كيبقى 110 درهم بالتوصيل. تنصيفطو بزاف السلعة لطنجة، تطوان، ناظور، الحسيمة، العرايش، الشوان، وزان، المضيق، الفنيدق، فيما كنتي في الشمال 24 ساعة يوصلك. ما تصيفطنا تسبيق، ما تصيفطنا عربون، صيفطنا السمية تاعتك والمدينة والبلاصة فين تتسكن ورقم تاع الهاتف، وراه الدفع عند الاستلام. تشد سلعتك عاد خلص. الثوب ديالو راه قطن، شي حاجة راه مزيانة، والعبار راه وافي، راه 2.10 متر على 2.30 متر. العبار تاع المخاد 70 على 50. اللي بغا حتى الجملة راه تنبيعها، يبغى شي حاجة صيفط ليا في الواتساب 06 09 26 07 52. حنا كاينين في مراكش، كنديرو التوصيل في المغرب كله. اللي بغا شي حاجة مرحبا.